السلام عليكم. من بعد ما كتقرر تستثمر في بورصة الدار البيضاء، اكبر مشكل اللي كيخلي الناس يديروا بناقص هو ملي كيبغيو يحلوا واحد le compte وهما ما عارفينش، ما عندهم حتى معلومه، ما عارفينش منين يبداو. وحتى ملي كيعرف بعض المعلومات من خلال صناع المحتوى اللي كاينين في الويب، واللي الاغلبية ديالهم عطاو معلومات خاطئه او لا ما كاملاش، ملي كيمشي يحل le compte ديالو كيلقى مشكل مع الموظفين اللي كاينين في الوكالات. كتلقى مثلا chargé clientèle عمرو ما جاه شي طلب ديال يفتح حساب في البورصة لشي client، او لا حتى المدير ديال الوكالة ما كيكونش عنده معلومات. وهادشي تنقول لكم بتجربه شخصيه، وهادشي ماشي عيب لان حتى واحد فينا ما تزاد معلم. لكن انا غادي نعطيكم la solution في هاد la vidéo هادي، وغادي توليو تحلوا les comptes ديالكم في اقل من 72 ساعة بلا صداع الراس. كندوي على les comptes titres libres، مثلا في تجاري وفا بانك وفا بورس، les deux comptes اللي عندهم واحد سميتو libre واحد PEA، هما راه بجوجهم des comptes titres، غير هذا كتخلص الضريبة وهذا معفي من الضريبه. وهادشي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوه في فيديو اخرى اللي غادي يكون فيها ال détail ديال العمولة اللي كياخذوا هاد les brokers، شحال كتخلص مثلا في الشهر، شحال تخلص على كل order حطيتيه، شحال غادي يديو من عندك كل 3 شهور. غنعطيكم كاع المعلومات اللي تحتاجوها، وغادي نقول لكم كيفاش تقطعوا الضرائب، كل compte شنو اللي الحوايج اللي زوينين فيه، شحال راس المال اللي خاصك، وامتى تختار PEA او لا compte libre. المهم اول حاجة ملي غادي تمشي l'agence غادي تحاول تسطر على واحد الكلمه، لان ملي كتدخل اغلبية الساحقة ديال les chargés clientèle كيخلطوا ما بين le compte titre عندهم في l'agence وبين la bourse en ligne. انت كتقول له انا بغيت un compte ديال في la bourse ولكن en ligne، ما باغيش نجي نحل نشري من عندكم. وباش تفادى هادشي كامل سهله، غادي تدخل الوفا بورس، انا غادي نخلي لكم ال lien لتحت وغن partager معكم la capture d'écran، نخلي لكم واحد جوج نوامر هنا. غادي تتصلوا بواحد السيدة كاينه في وفا بورس، الله يعمر ليها الدار وشكرا ليها بزاف، وكنتمنى ما تقلقش مني لان غادي نكثر عليها الخدمة لان كلشي غادي يولي عيط ليها. donc ملي كتمشي l'agence كنفضل اذا دخلتي وبان لك chargé clientèle ما عارفش les étapes، كطرح عليه بادب وتقول له واش عندك شي معلومه، لا ما كانش انا نتصل بالسيده وغادي توريك les étapes اللي غادي تتبع باش تحل ليا un compte titre en ligne. لان باش تعرف واش حل لك compte في la bourse en ligne راه ساهله، غير الوراق اللي غادي يعطيك غادي يبينوا لك الفرق واش داكشي هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. اذا حل لك le compte اللي خصو يتحل راه كتلقى الفوق، المهم ما نقدرش نحل هاد الورقة هذه حيت فيها معلومات شخصية ديالي، كتلقى الفوق مكتوبة bulletin de souscription à la bourse en ligne، عكس الورقة الاخرى اللي غادي يعطيك اذا حل لك un compte titre عندهم في l'agence، راه الورقة اللي غادي يعطيها لك كتلقى فيها un RIB، الرقم ديال الحساب ديالك وداك الشيء، ما غاديش تلقى فيها la bourse en ligne. واصلا راه ساهله لان هذاك الورقة فيها ال login، حل لك le compte اللي خصو يحل لك وما غلطش غادي يعطيك ال login وال mot de passe غادي يوصلك par mail. donc كما قلت لكم كتعيطوا لوفا بورس، تجاوبكم واحد السيدة الله يعمر ليها الدار، عطاتني جميع المعلومات، فين ما كنت نحصل او لا كنبغي شي حاجة كتجاوبك في البلاصة. هي غادي تدوي مع هذاك chargé clientèle وغادي توريه les étapes في ال système عندهم شنو خصو يدير. من بعد ما كتشرح ليه هي كيعطيك جوج ديال الانواع ديال الاوراق. اول حاجة كتبدا بها هي ال bulletin d'abonnement. شنو كاين في هذا ال bulletin d'abonnement؟ كيقول لك خاصك تكتب السميه، الكنيه، ال CIN ديالك، واش انت شركة ولا، المهم هادشي كامل غادي تشوفوه، وكت cocher واش بغيتي ال formule éco او لا trading. هاد ال éco هادي كتعزلها على حساب انت راس المال ديالك، ما عمرك تشوف، حيت ال éco كاتبين لك 19 درهم hors taxe، و trading كل شهر كتخلص 79 درهم hors taxe. الاغلبية الساحقة كيمشي لهذيك éco حيت كتبان ليه فيها غير 19 درهم. ولكن اذا كان عندك واحد راس المال اللي على حسب les opérations اللي غادي دير، انا بالنسبة لي على حساب style اللي خدام به انا، donc ما كنظنش غادي تفوت 10 ولا 15 ال order في العام، كنظن والله اعلم، كل و style ديالو. المهم هادشي كامل غادي نطرقوا ليه ان شاء الله الرحمن الرحيم الفيديو اللي غادي ندوي فيها على ال fees، وغادي نشرح فيها ال détail الفرق ما بين compte titre libre و compte titre PEA. مزيان، هاد ال formule هادي بالنسبة لي انا ملي كتعزل éco او لا trading، اغلبية الساحقة كما قلت لكم كيمشي ال éco، في حين انه اذا كان عندك واحد راس المال اللي فات 12000 درهم، ما بين 12000 و 15 على حساب انت les opérations، تقدر تكون حتى 10000 درهم، ما بين 10000 و 15 ما يمكنش نحكم، فراه انت غادي تولي تخلص في العام ال fees اكثر من هذاك اللي كيخلص 79 درهم hors taxe في الشهر، لان العمولة ديال هذوك les orders اللي كدير نتايا طالعه اكثر من الاخر، كاين واحد الفرق بيناتهم. وملي كتجي دير الحساب ديالك، هادشي ان شاء الله غادي نشرحو بال détail في الفيديو كما قلت لكم اللي غندوي فيها على les brokers. donc هنا انا النصيحة اللي كنعطيكم، اذا كنتي غادي تحط اقل من 10000 درهم في le compte ديالك المرة الاولى، ف la formule اللي غادي تعزل هي éco، ما تعزلش الاخرى trading. ولكن الا كان عندك راس المال كبر وكثر فسير مباشرة لل trading. وثاني حاجة، راه واخا تعزل في الاول éco وتبغي دوز من بعد trading فراه ساهل باش تبدلهم. انا نعطيك معلومة اخرى وتمناو تخليونا في التعليق غير الله يرحم الوالدين، باش تبدل دوز من éco لل trading سهله، كتصيفط لهم السمية ديالك والكنيه، كتصيفط l'identifiant ديالك، ومهم المعلومات ديالك اللي عندك اللي كيعطيوها لك واللي كتلقاها في هذه الورقة هذه من غير ال mot de passe بطبيعة الحال ما كتصيفطوش، وكتكتب لهم باللي راك باغي دوز من ال formule éco لل trading، و sur place غي traiter و لك هاد la demande ديالك وغادي يدوزوك ال formule trading. يعني ماشي شي حاجة اللي صعيبة. انت في الاول بدا ب éco اذا كان عندك اقل من 10000 درهم، وان شاء الله الرحمن الرحيم ملي يكبر راس المال ديالك واللي عندك كثر او لا كتحتاج دوز بزاف les opérations، بدل ال formule ودوز لل trading. هذه حتى هي. حيدناها. بالنسبة لل formulaire اللي غادي يعطيوك، كيف ما قلت لكم، يعطوك الاول bulletin d'abonnement اللي غادي يكون فيه هاد المعلومات هادي، وغادي تسني وفيه la date وداك الشيء كامل، وفيه les clauses اللور وداك الشيء. مهم راه غادي ن partager معكم، راني صورتهم. ال questionnaire اللي كيعطيكم من بعد هو اللي ما عنديش، اذا قدرت ندبر عليه راه ن partager معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم في الفيديو اللي ندوي فيها على ال FIS وعلى les brokers كاملين. هذاك ال questionnaire اللي كيعطيكم في الاخر كيسولكم شكون انت، شنو خدمتك، واش عندك شي يعني دراية على هذا المجال، واش فايت استثمرتي في البورصه، واش عندك شي واحد مع عائلتك في السياسة او مسؤول كبير. المهم كيطرحوا عليك غير هذه الاسئلة اللي سهله. اذا كنتي مثلا auto-entrepreneur، النصيحة ديالي نقول لك غادي تعمر هذيك la partie اللي فيها دوك المعلومات الضريبية ديالك باش ما يرجعش لك ال formulaire ويقول لك عاود عمرو. انا الا قدرت ندبر فيه ان شاء الله الرحمن الرحيم راه غادي ن partager معكم باش تمشيو مغيزين وما تحتاجوا تسولوا حتى واحد. وهاد المعلومات اللي كنعطيكم صحيحه مليار في المية. donc ملي كتمشي وكتعمر هادشي كامل وكيدفع la demande هذاك ال chargé de clientèle، عندكم 48 ساعه، وإلا تعطلوا 72 heures، 72 ساعه، غادي يوصلك واحد l'email فيه mot de passe ومبروك عليك، انت حليتي le compte في البورصة وتقدر تشري وتبيع كيف ما بغيتي. الحاجة الاخرى اللي غادي ندوي عليها هي ال virement، هي الفلوس كيفاش تدوزو من الحساب ديالك، ال compte ديالك العادي اللي كتخدم به اللي كيوصلك salaire فيه، او لا اللي كتخدم به compte ديال البنكه ديالك العادي، كيفاش دوز فلوس من هذا ودوزها ال compte ديالك اللي كاين في البورصه. هنا غادي نعطيك واحد المعلومة باش ما تبقاش مرمد، هو تقدر دوز virement او لا شيك او لا espèces. انا غادي نقول لك دوز virement ديالك من l'application ديالك ديال البنكه، لان اسهل ما كاين. خاصك غير تاخذ ملي تسالي مع هذاك ال chargé de clientèle ويعطيك الورقة ديالك اللي فيها ال login ويقول لك صافي راه غادي يوصلك ال mot de passe من بعد، قول له الله يخليك اعطيني le RIB ديال هذا le compte هذا ديال la bourse، غادي يعطيه لك. هو اصلا راه تيعطوك le numéro de compte هنا، غير هو تيكون واحد le chiffre مبدلينه بواحد la lettre. نتايا باش تقدر دوز فليسات من بعد فاش يتحل لك le compte، كتقول ليه عطيني le RIB، وهذاك le RIB كتزيدو عندك ملي كتدخل l'application. تقدر الا بغيتوني، راه الا كنتو محتاجين هذه المسالة هذه نقدروا نديروها في l'application، نوريكم les étapes اللي تبعوهم باش الناس تجيهم سهله. كتدخل كتورك على virement، ومن بعد كتزيد واحد ال bénéficiaire، كدير هذاك le compte ديالك ديال la bourse وكدير ال montant اللي بغيتي وكتصيفطو ليه. 24 ساعة يبان عندك. صيفطتيه اليوم قبل من 4:30، غد ليه الصباح يبان لك في le compte ديال la bourse. بغيتي ترد فلوسك او لا تخرج فلوسك من ال compte ديال البورصة وتردهم le compte ديالك في البنكه باش تقدر تصرف فيهم، راه حتى هي سهله. كتدخل الوفا بورس، هادشي كامل بغيتو راه نوريه لكم، ومن تما كت sélectionner باش تخرج فلوسك من اللي كاينين في ال compte ديال la bourse وتصيفطهم لل compte ديال البنكه العادي ديالك. donc باش نلخص هادشي كامل، ملي تمشي l'agence باش تحل le compte ديالك la bourse en ligne اولا في البورصه، اول حاجة كتسول chargé de clientèle الله يخليك واش عندك شي فكرة كيفاش تحل compte في la bourse en ligne، ماشي un compte titres عندكم في l'agence mais en ligne. الا بان لك ما عارفش او لا لا، لا بغيتي انت تهني راسك من الاول، كتعيط لوفا بورس، وانا غادي نخلي لكم النمرة la capture هنا. كتعيط لهذيك النمره، كدوي مع هذيك السيده، الله يعمر ليها الدار، ما كرهناش صراحه، عذبناها معنا وغادي نزيدو نعذبوها دابا، نجريو ليها في تماره. mais نتمنى كلشي يقول لك كلمات زوينين، لان السيدة انا بالنسبة لي ما كنعرفهاش، ما عرفاش شكون هي، ما عمرني شفتها، ما عرفت حتى سميتها، mais خدامه تبارك الله عليها. اذا عيطتي وما جاوباتكش كتعاود تعيط لك، الله يعمر ليها الدار. donc هذيك السيدة كتقول لها عافاك الله يخليك بغيت نحل un compte في la bourse، واش تقدري تشرحي لل chargé de clientèle les étapes اللي يقدر يديرهم في ال système ديالهم، راكم عارفين خدامين بواحد ال logiciel ديالهم، باش يحل ليا le compte. صافي هي كتشرح ليه وكيطرق لك المسائل في البلاصه. من بعد هادشي ملي كيبدا يحل لك هو le compte، كيعطيك اول حاجة هذاك ال bulletin d'abonnement اللي قلت لكم، كتدخل فيه السمية ديالك، النمرة ديال la carte، كتعزل la formule ديالك واش éco ولا trading. راه قلت لكم éco الا كان عندك اقل من 10000 درهم او حتى 12000 درهم max. اذا كان عندك اكثر توكل على الله سير trading نيشان، لانه غادي نوريكم ان شاء الله كما قلت لكم بالدليل بان éco غتخلص اكثر من trading اذا كان عندك راس المال اكثر من 12000 درهم، وحتى الا كان اقل من 12000 درهم وكنتي كدير les opérations بزاف غادي تخلص بزاف ديال الفلوس اكثر من ال formule trading اللي كتخلص عليها 79 درهم hors taxe في الشهر. donc مورا هاد ال bulletin d'abonnement كدوز لل formulaire او questionnaire اللي كيسولوك فيه على انت واش عندك شي خبره، ومهم الاسئلة اللي سهله. اذا دبرت في ال formulaire ان شاء الله في الفيديو اللي غادي ندوي فيها على ال brokers غادي ن partager معكم هذوك les étapes بال détail. من بعد هادشي كامل خاصو يجبد ويعطيك هذيك الورقة اللي فيها ال login ديالك. اذا ما عطاكش ال bulletin ديال l'ouverture ديال le compte la bourse en ligne، عرف باللي داكشي ماشي هو هذاك وكاينه شي حاجة اللي ماشي تاليه. donc ملي يعطيك غادي تلقى لتحت ال login، هذاك ال login غيكتبوا لكم خصكم ت verser يو 500 درهم. هاد 500 درهم ما تصدعش راسك، لانه اصلا خاصتي تحل le compte عاد تقدر ت verser الفلوس من ال compte ديالك لل compte ديال la bourse. وانا كاين صديق ديالي اللي حل le compte في la bourse وهو عنده moins ما عرفتش 20 درهم ولا ما شحال في le compte، وتحل ليه le compte ماشي اشكال. donc ما تلقاو حتى مشكل. بطبيعة الحال الاغلبية اللي غادي يكون غادي يحل compte في la bourse راه غادي يكون حاط فليسات ديالو le compte ديالو باش يدوزهم. من بعد ملي كتاخذ هاد ال bulletin كما قلت لكم كيبقى لكم le RIB. ملي تحل le compte soit تاخذ النمرة ديال ال chargé de clientèle ويصيفطها لك من بعد، كيف ما كان دار معايا انا السيد الله يجازيه بخير، كان صيفط ليا في واتساب le RIB ديالي وقضيت الغرض. المهم راه كيتعاملوا الدراري ديال l'agence بالخصوص les jeunes. العالم. تبارك الله فين ما مشيتي كتلقى دراري زوينين، قاريين واعيين. فعلا كاين مشكل ما واش ما مفورمينهمش او لا ما عندهمش درايه، ما كاينش des ateliers كيداروا في les banques باش يشرحوا للناس كيفاش يحلوا، يعني الموظفين ديالهم كيفاش يحلوا les comptes في la bourse. ما عرفتش صراحه، mais الاغلبية الساحقة ما عندوش دراية بهذه المسالة هذه. انا عطيتكم الحل. الحل هو تعيط لوفا بورس، وهذوك الناس ديال وفا بورس اصلا متخصصين في هذا الشيء، كيوريهم شنو يديروا، شنو يسيليكسيونيو ويحلوا لكم المشكل. من بعد كما قلت لكم كتسناو 48 ساعة غيتحل لكم le compte. الا تعطل 72 ساعة غيوصلك mot de passe، كتدخل كتبدلو. هذاك الشيء اللي جاي ان شاء الله من بعد نقدروا نشوفوه. باش دوز ال virement خاصك le RIB ديال هذاك le compte. ملي كتاخذ هذاك le RIB كتزيدو عندك في l'application ديال التجاري مثلا موبيل، تدخل كتزيدو وكتبقى دوز فلوس، واخا تكون فيما كنتي دوز فلوسك من ال compte ديالك ال compte ديال la bourse. كنظن باللي دويت على كل شيء. ان شاء الله الرحمن الرحيم باقينا نديرو فيديو على ال FIS والفرق ما بين PEA و Libre. المهم هاد les deux comptes titres غادي ندوي على كل شيء ان شاء الله الرحمن الرحيم. هاد الفيديو هادي بغيتها غير باش ما يبقاوش الناس تيسولوني بزاف على باش يحلوا compte في البورصه. انا عطيتكم كيفاش تحلوه بلا مشاكل، بلا صداع الراس، في اقل من 72 ساعة. هذا ما كان الخوت. نتمنى اذا استفدتوا او لا عطيتكم معلومات اللي ما كايناش في الويب صراحه. نتمنى منكم تخليونا شي دعيوه زوينة في les commentaires لتحت. حتى لهنا la vidéo ديالي تكون سالات. تهلاو ليا فراسكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.